سلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. الله يساعدك شيخنا. ويساعدك. شلون عافيتك؟ شلونك عمي؟ شلونكم؟ يسعد بقلبك. حياكم الله واهلا وسهلا ولقاء سعيد وياكم. انت ابو معيشي جمعه؟ صحيح. حياك الله وكثير لها. نريدك تسمعنا من هاي البيوت، بس انا قبل كل شيء راح اسمعك بيت ابو ذيه. صحيح. عجيله يا زبيريه من الشام ليالي الطرب مرني وراحا. صحيح. اريد اصعد جبل حمرين مقلوب يقع لو ما تكض جروح لي. هذا النمط البعروري يسمونه. مو صويناوي. مو السويناوي، السويناوي الطور الثاني. تفضل شيخنا. يقول قطع وابعض عنهم وانتحبنا اشتقاعدنا وحكينا. تسلم تسلم. اي هاي الفاصل. اي فاصل ونعود اعزائي المشاهدين، فاصل وعدنا. اي اي تسلم. اي سمعنا هذا ابن ابو معيشي. يقول يا صول النقد واللعب بيك يخاف. تسلم. يا عيط النخل يا جدرك الصفصاف. تسلم. ابو حسين خبر موتك لفاله واحنا بالغراف. اشكرك. والرباط عليك. اي هلا. هذا وليدك الله يخليه. تيه الاشتريه. بس وينسى. ينسى. اي بارك الله بيك. لا ان شاء الله لا تنساها عمي بعد. راحت. اي اي يا وفي القلب يا زين. تسلم تسلم لقفها. وين اليوم بالطيبات. تسلم. يا زين ابتسمتي مثل الشال يا زين، ولو تدري مصابه شعمل فيا. تسلم. اذان مصابه وسال دمع العين. ايه. ويعين الله ترى الفاقد الطيبين. والله. ذول الجوك كل عطاك متعال يوم تعاند هاو طيبك قادم والله في اليوم تعاند قادم تعاند اهلا اهلا حياكم الله بارك الله. هذا شنو الفريخ بالبرموده؟ هذا يلمون فلوس ذولا. ها مال الهوشات هذه؟ هذا امريكي شنو؟ افا افا. اي هذا وليد الله يخليه.